السلام عليكم، معكم ذئب الانفاق، واليوم فيديو مختلف. اليوم ما راح اسوي memes، اليوم راح نشوف memes. طبعا شباب، حبيت شوي اغير الجو لان كله edit و memes وما شنو السوالف. بدل ما هاي لطف عليكم الجو برمضان، فقلت لصديقي، قلت له ادم فيديوهات cringe. الله يطيح حظك ان شاء الله. قلت له جمع كم فيديو memes، فيديو cringe، حتى شوي يعني نضحك علينا برمضان ونغير جو اللطف، وهم يكون فيديو خفيف ولطيف عليكم ان شاء الله، وان شاء الله يعجبكم. فاعذروني على التاخير في التنزيل، ان شاء الله بالايام الجاية راح انتظم وياكم. فبدون ما اطول عليكم، لا تنسون من ال like والاشتراك بالقناه، وخلونا نبدا. And you're swearing high. طلع لي ماجد الاحلام، استغفر الله. هنا هو يشرح يعني انه هي عادة طقه مثلا بثلج وما شنو ها ويلعبون سوي، بس شنو هو يعني ما تسمح له انه هو يطقها يعني. شوف شوف، لا لا لا، بداية خير، بداية خير ان شاء الله. Он не наше место. يا اخي اكثر مقاطع احبنها والله العظيم مقاطع البزازين، اموت على مقاطع البزازين، كلش احبنها انا. يعني هسه اذا تدخل على التيك توك مالتي يمكن تقريبا 50% 60% كلها مقاطع حيوانات، وخاصة البزازين. طبعا هسه راح اعرض عليكم اقوى رجل بالعالم، رجل يعني ختم الكونغ فو، ختم النينجا، ختم الدوجو، ختم فنون الساموراي. وشو؟ راح اعرض لكم نبذة صغيرة عن القوة الخارقة اللي موجودة عنده. شوف. What is that? هيدا فيديو للإخوان. What؟ هاي قوة التركيز، والرب يبارك الجميع. العم جوزيف اقوى انسان بالكوكب. طيب ما تاكل خرا. بس هو قال شغله بالبداية. هيدا فيديو للإخوان، هاي قوة التركيز. هاي فيديو لعيون الكويت. انت من صدقك ولا التغشمر؟ تعالي اهتم بيك شوي. عايزة تعبانة، اهلك متعبيك، تعبانة من الشغل. ولا 44 اقد راسك نعم ودني لراسك. والله انا ساكته ومتحمله. تعرف شو أحلى إشي بالشباب؟ يكون عنده لحية، غمازات، يكون عنده خدود، يكون شعره طويل وناعم. يعني هذا راسك كان جعمقه مال دير. ولك انت وين اللي I'm not a boy, and I'm not a girl. I'm a coconut. I am the coconut. I'm a coconut, coconut. Ah, ah, my coconut. Co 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 co. I'm a coconut. كفشه وعضلات، ام خشم، امك ما تريد نسيب، ها ها ها، لا تحسن، احبكن كلكن. لا اله الا الله. طبعا اسم هاي الوقفة يمه قنصتني العقروبه، واذا تلاحظ شوف لي ايدي، شوف لي ايدي، استغفر الله، استغفر الله رب العظيم. يعني حركات كلش مو نظامية، حركات يعني مشكوك بامرها، كلش كلش مشكوك بامرها. لاحظ تجي قاعد بهدومه، لاحظ الوقفة، لا اله الا الله. يعني ممكن بغمزه يطيح خمسة. واي مو هذا المعظم، ادوخ انا ادوخ. مساء النور، يا هلا والله، من انت؟ لان يعني كلش يعني البنات يموتن على هذا الشخص، الشخص كلش حلو، عنده كفشه، وان البنات يحبن الواحد عنده كفشه. لا ما لكم قرض بي، انا ما عندي كفشه. المهم انا عندي فلافل. الله يطيح حظك ان شاء الله. يعني والله العظيم ما ادري وين يودي يوصلني بهاي السوالف مالتهم. انا بلا يحكي بكل صلافه، احب شن كل شن. لا اله الا الله. خلينا نكمل. يا اخي شو تحس؟ يا اخي شنو منظرك يا اخي؟ يا اخي شنو منظرك؟ شوف كل البنات متجمعات. حسبالك بالبداية عرس، حفلة، عيد ميلاد، حاط لك نفاخ بنفسجي فوق، هاي البنية لابسة تنورة ما What is that? يعني خبصة، كل شيء ما تفتهم، كل شيء ما تفتهم. هنا عندك نفاخة طايحة على القاع، وإن كلهم متجمعات وجاي يصورن وما شنو هاي، واخر شيء يطلع لك هذا يرقص على اغنية من فرقه BTS. اذا تلاحظون BTS واقفين ورا وكاتبين BTS burning fire. لا اله الا الله. BTS وصلوا حتى للهنود. ¿Quieres tú que te quiera cariñito? Sí, de tu amor no me da ni un poquito. Cuando yo te miro te haces la disimulada. De mi amor tú no quieres nada. هاي الفيديوهات اللي تفتح النفس، هاي الفيديوهات الحلوة. حاط البزون ونرقص بيها، ايش حالاته. لاحظ لاحظ، ايوه. انا مش عارفه اتنفس. كنسل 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 كنسل، خلاص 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 خلاص. لهنا ننتهي فيديونا اليوم، اعتقد لهنا وكافي، صدفنا بالاخير. اتمنى الفيديو عجبكم، ومجرد فيديو خفيف لطيف حتى شوي نلطف الجو برمضان ونضحك شوي ونستمتع. واتمنى حتى لو شخص واحد مثلا ضحك او استمتع بالفيديو. وبس الى هنا نختم حلقتنا اليوم، اتمنى الفيديو نال على اعجابكم، لا تنسون من ال like والاشتراك بالقناة حتى نوصل 300 بقى بوقت، ولا تنسون تصلون على نبينا محمد. وكان معكم الاسطورة ايمن ملي، ومع السلامة.